اليوم بنسوي شوكولاتة دبي. وقلت قلت لأبويا يجيب أغراض شوكولاتة دبي. الحين أبرويكم الأغراض حق شوكولاتة دبي. هذه بيستاشيو، مدري إيش اسمها، نسيت. بعدين في شوكولاتة نسويها، وذي آخر شيء كنافة، اسمها كنافة عشان نسوي شوكولاتة دبي. يلا نروح مع بعض نسويها. الحين بنحمر الكنافة. بعد ما ذوبنا الشوكولاتة بحط البستاشيو على الكنافة. بحط الشوكولاتة على القالب. الكنافة بعد ما ساعدنا أخوي صغير نحط الشوكولاتة. الحين صارت جاهزة. لازم ندخلها الفريزر ونوريكم النتيجة النهائية. طلعوا ترند. الحين نجرب التجربة. روعة، تجنن. سيد مالك، هل تسمعني؟